أول شيء كل سنة سليم للجميع. بهذا اليوم زي ما بيت لحم في فرح وسعادة، حتى لو في مأساة بكتير بالبلاد، بفلسطين وبكتير محلات في العالم. بتمنى للجميع بالقدس، ببيت لحم، بالأردن، بكل العالم السلام. Ja armastatum püha maailmas. Meil, Haapsalu elanikel, on uhke ja Source d'un lien sacré qui unissent la grotte de أشك سنة السلمين. بتمنى يخف أوجاع العالم ويخف الأمراض ويخف كل إشي تعب في هالدنيا، وإن شاء الله السنة الجاية بنحتفل بتحرير فلسطين يا رب. جايين نحتفل ببيت لحم بعيد الميلاد. هذا العيد هو عيد المحبة والسلام بكل أنحاء العالم. بتمنى للشعب الفلسطيني ولكل العالم السلام والخير والمحبة، وسنة فيش فيها حروب، وكل سنة وانتم سالمين. عطوفة الأخ محافظ بيت لحم، معالي الأخت وزيرة. بارك هذه البلاد، بارك فلسطين المحبوبة. 2 1. عيشوا فرحة هالأ.